اهلا وسهلا بحلقة جديدة من اريبيا انبوكسينج. اليوم بدي احكيكم عن الواقع الافتراضي Virtual Reality VR. اليوم بدي فوتكم بعالم الفيرتشوال رياليتي بس من طريقة اخر اجدد طريقه، لانه لاخر ايام يعني انا كنت فايت فيها. كنت بتذكر انه دائما لازم نضل نكون مربوطين على الكمبيوتر، عايزين كمبيوتر. هون اليوم عنا فيرتشوال رياليتي في ار هيدسيت من عند اوكيولوس اللي هو ستاند الون، فينا ناخده معنا وين ما كان باي ظروف نلعب فيه. بيكون يعني شيء خوات. قبل ما بلش خلوني اشكركم بالاول لانه عم تحضروا هالحلقه من اريبيا انبوكسينج. اذا بعد مش عاملين سبسكرايب مثل العاده بليز سبسكرايب هون. سبسكرايب وبتشوفوا بيكون في الايكون تبع الوجه طول الحلقه. at any moment فيكم تكبسوها وبتعملوا سبسكرايب، بس اذا بتعملوا هلا احسن. لاقونا على تويتر، فيسبوك، انستغرام، تيك توك وكل الباقيين. واذا طلع شي موقع تواصل اجتماعي جديد بتلاقونا عليه. بشكركم لانكم هون ولانه عم بتتابعونا. اعملوا لايك، شير with your friends، وبلا ما نتاخر خلينا نفوت بعالم الفيرتشوال رياليتي مع الاوكيولوس كويست. لكن اليوم مثل ما قلت حنحكي عن الفيرتشوال رياليتي الفي ار. حاعرض عليكم الاوكيولوس كويست. خليني فرجيكم شوي عنه، اقرب لكم اياه شوي. لكن all in one VR انه هيدا يعني انه مش عايزين غير شيء غير هالكنترولرز وهالهيدسيتس. بريسيجن كنترولرز، تراك اند تاتش. هول عم نحكي على الكنترولرز تبعهم، وايزي سيت اب ان اني روم. مثل ما قلت هيدا ستاند الون، يعني بس عايزين الهيدسيت الكنترولرز. وفيكم تعملوا داونلود على وقت اذا بتستعملوا الابلكيشن، بتعملوا داونلود الالعاب بيعمل لهم بيبعث لهم داونلود دغري لهون. اما حتى مش عايزين التليفون، يعني عن جد اتس توتالي ستاند الون. يعني شيء ما عندكم هيدا 100%، ما عايزين غير شيء تتفوتوا بعالم الفي ار. هون بنشوف انه انسايد ذا بوكس حنلاقي الفي ار هيدسيت، 2 تاتش كنترولرز، بطاريات للكنترولرز، باورز ادابترز، وكل تشارجنج كيبل اكيد. بيجي ان تو فيرجنز 64 جيجا بايت و 128 جيجا بايت. هون عندنا ال 128 بيجي بتو فيرجنز لانه مع هيدا الهيدسيت مثل ما قلت هو ستاند الون، يعني بينزل الالعاب جوات الميموري تبعه. بس اكثر من هيك فينا نستعمله تنحضر يوتيوب، نتفليكس، تنزل افلام نسيفهم جوات الهيدسيت بقى. يعني كاستعمال اذا ما عندكم كتير افلام وما بتحبوا كتير تحضروا الافلام بس الجيمنج، ما بتعوزوا اكثر من ال 64. لكن خلينا نفتح العلبه دغري تنشوف شو بيجي جواتها. لكن خلينا نشوف علبه مكنه. لكن عنا الهيدسيت هلا بنفوت بالديتيلز جواته. خلينا نفضي العلبه بالاول. الريموت كنترول ليفت ورايت، شوف هون يمين وشمال. وعلبة بيكون فيها هيدي الشقفة بنستعملها وقتها بنحط الهيدسيت اللي بيكون عنده عوينات. هي بتخليه يبعد شوي تا يقدر يلبس الهيدسيت مع العوينات تا ما يزعجوه. وهون عنا تشارجر، كيبل يو اس بي سي تو يو اس بي سي، كيبل طويل. وهون عنا reference guide، safety manual. و هاي هي العلبة. اوكي خلينا نطلع على الهيدسيت شوي. لكن هون حاطين عنا before you start install the Oculus app. اكيد بنشيل هيدي مش عايزينها. وهون عنا الغطاء تبع اللينسز، no sunlight on lenses، يعني ما بيسوى يضرب الشمس وما بيسوى ننظفهم مع مي. اما ليكويد تنظيف بنشيلهم. خلينا نشوف. والله هيدسيت خفيف. هون نشوف انه عنا هيدي بتنسحب وبترجع لورا. وهولي كمان فوق عن الزوم بيهزوه.
هون بنشوف من تحت عنا كبسات فوليوم ماينس بلس، وهيدي الكبسة اللي بتخلي فرجيكم من هون تقرب وتبعد اللينسز، لانه اكيد مش كلنا عنا عيوننا يعني بذات القرب بين بعض. بقى هيدي بتخلينا نظبط الهيدسيت تيكون كل واحد على اريح شيء عنده. هون لكن من قدام بنشوف عنا 4 سنسورز اللي هن سنسورز وكاميرايات. السنسورز هول لانه بيخلونا نحن ولابسين الهيدسيت نشوف اما الريموت كنترولرز، اما بنشوف ايدينا، اما ايدين جوات اللعبه، اما اذا عم نعمل ماتش بوكس بنشوف الكفوف. هلا بتشوفوا وقت بنجربه. بقى هول الاربع سنسورز تا يقدر يغطي كل شيء حوالينا، وكمان كاميرايات لانه بيساعدونا نعمل ديفينيشن للجيمنج اريا. بيخلينا اذا قربنا تنظهر من الجيمنج اريا، يعني اذا جينا تنضرب بخزانه اما نضرب بشيء بيوقفنا هو لحاله قبل، لانه بيعرف انه هيدي بس الاريا اللي فينا نلعب فيها. اكيد فينا نرجع نعمل لها سيت اب كل ما بدنا نبلش نلعب، لانه فينا ناخذ الاوكيولوس كويست ونروح نلعب وين ما كان، يعني على البلكون، بالصالون، بالاوضه، عند الاصحاب، وين ما كان، كله مسموح انه كله هين. جوات خلينا نطلع على الكنترولرز. يمين وشمال بلاحظ هون عنا مثل تريجر سيتنجز. هيدا كتير بينفع بالعاب القواص. هيدي هون كمان على الشمال تا نلقط اما نقدر نلقط شو ما عم نلعب. عنا هون كمان منيو بutton، اوكيولوس بutton، اي بي اكس واي، يعني كل الجيمرز بيرجعوا بيلاقوا الاي بي الاكس واي اللي بنلاقيهم بالكونسولز، اما بالاحرى بالكنترولرز تبع البلاي ستيشن، اما تبع الاكس بوكس. وهون عنا 2 جويستيكس فيري سموث بيخلونا نهز، نلعب، نعمل نقرب، نرجع لورا، نعمل كذا شغله جوات اللعبه. شغله كمان بخصوص الاوديو، لانه بعرف في كتير ناس عم بيفكروا كيف الاوديو. عنا ان اير اوديو، يعني مع هال هيدسيت بنسمع اوديو مزبوط لحاله، بس كمان عنده جاك بورت تنقدر اذا عنا الفيفوريت جيمنج هيدسيت تبعنا شو ما كان يكون، جيمنج هيدفونز، نقدر نستعملهم ونحطهم فوقه. اصلا الديزاين تبعه خليني افرجيكم. اول مره بتشوفوني شلت الكاسكيت. بقى فرجيكم قلنا هيدا الديزاين انا حكبره شوي لانه وجهي وبعدين بنشوف انه هون بينسحب وبينحط. بقى مثل ما بتشوفوا، يعني اول احساس بدي اقول لكم انه خفيف، يعني ما بيزعج ابدا. تواحد يخليه ما بيزعج على المنخار، ما بيزعج على جنب، بيلقط الراس مزبوط. ومثل ما قلت لكم في كذا سيتنجز واحد فيه يعملهم كرمال والشباب قرب انبوكسينج كرمال يقدر يكون اكثر شيء مرتاح. ومثل ما شفتوا لبسه ما بيمنع ابدا واحد يلبس شو ما كان الايرفونز اللي بيحبهم سمول ان اير، اما فول كفر نويز ريدكشن ما في اي مشكله، وبينشك الجاك هون وتنشيله. يعني ما حلو كتير، يعني لبسه حلو كتير. هلا بقول لكم الاحساس بعد ما اكون جربته بالجيمنج. خليني اقول لكم شغله اللي هي انه مع الهيدسيت، بعرف انه هالايام على كل حال هالاخر كم شهر كتير قعدنا بالبيت، والله مع هيدسيت هيك واحد ما بيعوز حتى يرجع يروح على الجيم، لانه يعني ساعة لعب بلعبة فيها شوية هز مع هاي مثل ساعة سبور بأي جيم. أنا بأكد لكم. هلأ بتشوفوا وقت بجربوا. تفضلوا معنا. لكن هلأ خلينا نروح نجرب أول شيء البوكسينج. بوكسينج بالتعب. خلينا نجرب شغلة تانية. يعني إذا واحد بده يعمل سبور بالبيت
هيدي فظيعة. اوكي، جون كلوب في ار، لعبة قواص، كلنا بنحب اللي بعدنا عنده عم يضايق. اوكي، جون كلوب في ار، ناخذ فرد، خلينا نجرب تريننج يضيق. Three, two, one, go! كمان يعني اكيد كلهم فيهم مليار اوبشنز. بلاي نايس كومبو. اوكي، لكن عهيدي خلينا نختم ونرجع على الاستوديو ونعمل التقييم على هالحلقة. اريبيا انبوكسينج يعني كأنه كأنه رحت على الجيم. اريبيا انبوكسينج كأنه رحت على الجيم ورجعت. يعني شفتوا الالعاب بيسلوا وعن جد بيتعبوا يعني. وهون عملنا لكم سامبل صغير من هالالعاب، يعني عن جد ما استعملناهم كلهم. يعني انه في كتير العاب بعد، وفي كتير قصص واحد يكتشفها بالفيرتشوال رياليتي. مثل ما قلت لكم، تذكروا فينا نحضر افلام مع اصحاب، فينا نجتمع مع اصحاب. يعني في كتير قصص غير هالكم لعبة اللي انا فرجيتكم اياها، بس حاترككم تكتشفون اذا شي يوم قررتوا تفوتوا بهالعالم. بقى هلا خلينا نقطع على فقرة تقييم. انا خليل، لكن بالتصميم حاعطيها 8/10، لانه عن جد الديزاين تبعها حلو كتير، مفكرة بطريقة ذكية كتير، لانه في عنا عن جد يعني بتركب على اي وجه كومبيرد لكل باقي الفي ار هيدسيتس. انا برأيي هيدا احلى واحد، لانه كمان كتصميم انه واحد ما يكون مربوط بكمبيوتر مثل ما كنا قبل وقت عم نفوت بالفيرتشوال رياليتي، يعني كتير بيريح. ولانه بطاريتها بتضاين، يعني عن جد تستاهل 8/10. بسهولة الاستعمال بعطيها كمان 8/10، لانه هين يعني عن جد الريموتس البوتنز فيري كلير. مين ما كان جاي من عالم الجيمنج ما عنده اي مشكله، واللي مش جاي من عالم الجيمنج بس حابب يفوت على الاكسبيرينس الفي ار بيتعلم بسرعه كتير. وبالاحرى لانه التيوتوريال تبعها كتير هين، يعني بتاخد 5 دقايق تا واحد يقلع ويصير عم بيسبح بالفي ار. يعني عن جد 8/10. باخر تقييم اللي هو السعر حاعطيها 6/10. ال 64 جيجا بايت فيرجن بتقلع الاوكيولوس هيدسيت على $399. $399 يعني مش كلمة بتتم هالايام يعني. بس تقلكم الصراحة، انا برأيي يعني كفيرتشوال رياليتي هيدسيت اذا منقارنه بكل شيء موجود بالسوق، سعره اوطى واللي بيقدمه اكتر بكتير. يعني $399 سعر قريب كتير من سعر البلاي ستيشنز، الاكس بوكس اكسترا. بس كحدا اللي كان عنده بلاي ستيشن اكس بوكس وكنت بجربهم كلهم، هيدي اللي سلتني اكتر شيء. وما تنسوا مثل العادة ححط لكم اللينك وين فيكم تلاقوا هيدي الاوكيولوس كويست 64 جيجا بايت بالديسكريبشن تبع هالفيديو.
وبقلكم مثل العادة ميرسي كتير لأنكم حضرتوا هالحلقة من أرابيا أنبوكسينج. بليز سبسكرايب، ولاقونا على كل صفحات التواصل الاجتماعي فيسبوك تويتر انستغرام تيك توك. وبشكركم لأنكم حضرتوا هالحلقة وبقلكم see you next time. وبهالوقت أنا حأرجع فوت بعالم الفي ار. Arabia Unboxing.